خوتي، اتصل بيا واحد الانسان، هذا الانسان ما شاء الله، هذا الانسان عنده 8 سنين ملي تزوج، ربي مازال ما رزقوش، وعنده الزوجة تاعو يتيمة ويحبها، والديه دايرين له la pression. بلا ما نقول لكم، هذا الانسان مرته ما تجيبش دراري، والديه دايرين له la pression، عاود تزوج وراه عايش في اكتئاب، الله عز وجل اللي عالم به. قال لي des fois نطلع في الطوموبيل نبدا نبكي وحدي. قال لي ماهيش غاضتني عمري كي ما عنديش دراري. قال لي ما قدرتش نخسر والديا وما قدرتش نخسر الزوجة تاعي. غاضتو مرتو parce que ما عندهاش والديها. قال لي ما نقدرش نرمي الزوجة تاعي. شوفوا واحد كي يكون راجل. قال لي خويا العزيز، partager الفيديو تاعي هذا ال maximum وقول les fans تاعك، الناس اللي تبعك الفيسبوك، يدعوا لي باش ربي يرزقني بذريه وما نخسرش والديا وما نخسرش الزوجة تاعي. خوتي، اللي حبني في الله، اللي حبني في الله ي partager هذا الفيديو. نتمنى الله عز وجل ما يحرموش باش ما يخسرش الاهل تاعو وربي يعطي له ذريه.